الصعبة في الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم. إذا تذكير بتشكيلة الفريقين، البداية بالفريق الضيف اليوم هنا في ملعب الشادلي زويتن، الترجي الرياضي التونسي معز بن شريفية في حراسة المرمى، إيهاب المباركي من الجهة اليمنى، خليل شمام، أمينو بوبا اللاعب الكامروني يلعب في المحور اليوم مع العربي جابر، وكما لاحظتم محمد بن منصور لأسباب صحية ماهوش في القائمة. العربي جابر، حسين الراقد، خالد المولي، أريسون أفول، أسامة الدراجي، أحمد العكاشي، جوزيف يانيك نجانج. وهذه الكرة الأولى في هذا اللقاء بالنسبة للاحتياطيين في تشكيلة المدرب الهولندي لاعب أياكس سابقا كرل، وسيم منورة في حراسة المرمى، محمد أمين النفزي، إيهاب المساكني، إدريس المحيرسي، خالد الغرسلاوي العائد بعد تجاوزه لمخالفات الإصابة، محمد علي المهذبي وهيثم الجويني. تشكيلة المدرب سفيان الحيدوسي، المدرب الحالي لفريق الملعب التونسي حمدي القسراوي، الحارس السابق وتاريخ كبير مع الترجي الرياضي التونسي ثم لانس الفرنسي والنادي الرياضي الصفاقسي، عدنان الماجدي، علي العابدي، أمير الدريدي وهاشم عباس اللاعب السابق لفيتزيو لودز البولوني والنادي الرياضي الصفاقسي. بالنسبه للمحور حاتم البجاوي من الجهه اليسرى. تحول الملعب التونسي في اطار صفقه مروان تاج الى النجم الرياضي الساحلي لياس جلاسي. كريم العواضي لعب وعنده خاصيه، لعب مع الترجي والافريقي وكذلك الملعب التونسي، وتكون فريق جمعيه مجرين. ارنست لاعب كامروني معروف ويلقب بإيتو الصغير، معار من الترجي الرياضي التونسي. ظافر الحناشي من الأوراق بالنسبة للمدرب سفيان الحيدوسي اليوم، وأيضا عبد الحكيم الدراجي، عبد الحليم الدراجي رقم 27 بالنسبة للاحتياطيين. نذكروا بها سيف الدين المحواشي، أسامة السلمي القيدوم وصاحب الخبرة، فراس بن جفالة، علاء المرزوقي، محمد بن علي، بالحسن الشعلاني وعبد الحكيم الكوسي، غازي بن غزيل، الحكم الرئيسي العربي المنصوري وبشير الذيفلي. إذن رهان كبير بالنسبة لهذا اللقاء. الملعب التونسي نذكر آتي من تعادل وضيع ضربة جزاء أمام فريق الاتحاد الرياضي المونستيري. بالنسبة للترجي كان انتصار ولو نقبل زوز أهداف في اللقاء الأخير أمام فريق جرومباليا الرياضية. وجديد لمدرب رود كرول اليوم اقحام خالد الملهي منذ البداية إلى جانب حسين الراقد، أمينو بوبا بالنسبة للمحور مع العربي جابر، وتواصل غياب سامح الدربالي. المرة هذه مش لأسباب تأديبية إنما لأسباب صحية، ونفس الوضعية لشمس الدين الذوادي في انتظار التزامات الترجي في كأس رابطة الأبطال الأفريقية. وغدا مشاهدينا الترجي يتعرف على منافسه الأول، سيكون إما جورماهية اللي أكيد علي بناجي في الاستوديو التحليلي يعرف، ولعب ضد فريق جورماهية يعرف هذا الفريق الكيني، أو فريق بيتام الجابوني. لقاء الذهاب هدف مقابل 0 لصالح فريق جورماهية. لقاء الإياب غدا في ليبروفيل، الكرة ترجع من أمين دريدي في وسط الميدان، وثم أريسون أفول، ثم حاتم البجاوي يسعى للعودة وأكيد باش يحاول الاستقرار على مستوى العطاء الفني بعد سلسلة من العمليات الجراحية. والكرة مباشرة للحارس معز بن شريفية، هذا الحارس اللي كان تخلف يوم 30 نوفمبر الماضي على لقاء الأجوار أمام النادي الأفريقي، وعاد الأسبوع الماضي. وفي تلك الفترة كان وسيم نوارة الحارس الأساسي للترجي الرياضي التونسي. المحاولات للترجي وحسين الراقد، وبالطبع حوارات وسط الميدان هام جدا اليوم. وشفنا بالنسبة للملعب التونسي التغييرات مع اقحام ظفر الحناشي، أسامة الدراجي ثم خالد المولهي، والبحث على إيهاب المباركي، ثم أريسون أفول. الترجي مباشرة في مناطق الملعب التونسي، أسامة الدراجي، والركنية الأولى في هذه المباراة في هذه الدقائق الأولى للشوط الأول. أمامكم أسامة الدراجي في هذه المحاولة والتوغل في منطقة جزاء الملعب التونسي، والتغطية الأخيرة من هاشم عباس كما ذكرت بعد تجربة
التجربة كانت في بولونيا مع فريق فيتزيو لودز البولوني، كذلك مهدي بن ضيف الله كان لعب معه في نفس الفريق، كرة على مستوى القائمة الأول والتغطية من جديد من عبد الحليم الدراجي. واضح انه توصيات تركيز الترجي على الكرات الثابته والركنيات الراوند معناها الكره مقوسه بداخل الرجل من جانب خليل شمام، والكره مباشره لحسين الراقد في وسط الميدان. والمحاولات بالنسبه للترجي كانت اول توغل لاسامه الدراجي بالنسبه للملعب التونسي، الحلول الهجوميه ارنست ايضا عبد الحليم الدراجي، غياب أليكس أيضا لمجد الشهودي لأسباب صحية، وأليكس لأسباب تأديبية يلعب في وسط الميدان. والكرة من جانب الترجي والتوزيعة، البحث على جوزيف يانيك نجانج ثم أحمد العكيشي، وترجع الكرة من المدافع المحوري أمير الدريدي، وأحمد العكيشي صاحب 8 أهداف إلى حد الآن يسعى لإثبات ثقل على محور دفاع الملعب التونسي. حسين الراقد مباشرة يحاول يخرج من مناطق فريق الملعب التونسي بعد الضغط النسبي للترجي في الدقائق الأولى، والمخالفة ضد عدنان الماجري الظهير الأيمن للملعب التونسي ولصالح الترجي الرياضي. بالنسبة لجملة اللقاءات 113 هدف بين الترجي والملعب التونسي، 53 انتصار للترجي و25 انتصار لصالح الملعب التونسي. الترجي سجل 170 هدف والملعب التونسي سجل 102 هدف. واخر مباراة بين الفريقين يوم 2 نوفمبر 2013 والفوز من جانب الترجي 5-0. نذكروا الهدف الرائع المسجل من احمد العكيشي بالاقدام في الشوط الثاني. اريسون افول احمد العكيشي يختار التصويب والمتابعه من الحارس حمدي القسراوي، و6 امتار للملعب التونسي. الكره الاخيره واول تصويبه بالنسبه لاحمد العكيشي، هذا اللاعب اللي بالاضافه الى التسجيل كان منح معنا كرات ثمينه او اسيست وسحب تمريرات حاسمه من جانب الخط الامامي للترجي. بتابع الملعب التونسي يسعى لتدارك البدايه السلبيه، البدايه الصعبه، خاصه مرحله الذهاب وسلسله من الهزائم بالنسبه للملعب التونسي لحد الان 11 هزيمه. كذلك واضح انه اليوم مباراه بين احسن خط هجوم وكذلك دفاع الملعب التونسي اللي قبل 22 هدف الى حد الان. اكيد حتى في الاستوديو التحليلي واضح الاشارات بالنسبه لخط هجوم الترجي والخط الدفاعي للملعب التونسي اللي انتدب بالنسبه لهذه الوضعيه وتدارك هذه المعضله. هاشم عباس من جديد الكره لصالح الترجي وايهاب المباركي، خليل شمام ثم اسامه الدراجي والمخالفه لصالح الترجي الرياضي التونسي. بعد تجاوز الخمس دقائق الأولى للشوط الأول في اللقاء رقم 114 مسعى الفريقين. الترجي يسعى للمحافظة على الفارق مع الملاحق والملعب التونسي تأكيد الوجه الإيجابي في اللقاءات الأخيرة، الفوز على قوافل قفص، التعادل في جابس وكذلك التعادل في المنستير. والكرة ترجع من محور الدفاع وبالتحديد من جانب هاشم عباس، عنده خبرة لعب مع النادي الرياضي الصفاقسي بالطبع، أحرز على ألقاب، أيضا تجارب مع الترجي الجرزيسي وهو معناه والده عباس بالطبع لاعب ايضا من ابرز اللاعبين سابقا في النادي الرياضي الصفاقسي. مباشرة عبد الحليم الدراجي ثم علي العابدي، ايضا وضعيات صعبة مع الترجي وحاليا منتقل الى الفريق الملعب التونسي. اخر معناه الاشهر كان مع فريق الامان رغم انه لاعب واعد. علي العابدي لاعب منتخب الاواسط. الياس الجلاسي المخالفة لمتوسط ميدان الملعب التونسي مع اقترابنا من 10 دقائق الأولى للشوط الأول. كريم العوضي يترك الكرة للمدافع المحوري أمير الدريدي، البحث على إرنست والمتابعة من أمينو بوبا. حوار أفريقي منتظر في هذه المباراة. هذا اللاعب أمينو بوبا اللي كانت أولى مباريات وأولى التجارب مع الترجي الرياضي التونسي مع المدرب سيباستيان دو سابر والمدرب سفيان الحدوسي، يسعى لتدارك البداية الصعبة
قلت مدرب درب خاصة الهلال السوداني، نجم حقدو الكرم، ترجي الجزيسي، شبيبة القيروان، والأولمبي البيجي، والنجم الخلادي، مستقبل جيبس، والملعب التونسي حاليا. 2003 كان مساعد إماد محجوب في نهائي الكأس، لقاء النادي الافريقي والملعب التونسي. اريسون افول، والبحث على صعود ايهاب المباركي من الجهه اليمنى، اللاعب السابق لافيون النادي البنزرتي، كان سجل في اخر مباراه للترجي امام جرومبيليا الرياضيه. وثراء بالنسبه لخطه ظهير امن من جانب الترجي محمد امين النفزي، لاعب سابق نادي حمام الانف، رغم ايضا تواصل غياب سامح الدربالي بعد تجاوز العقوبه التأديبيه. اصيب الاسبوع الماضي وتخلف هذه المره لاسباب صحيه. مباشره جوزيف يانيك نجانج سجل منذ سنتين 15 هدف موسم 2011-2012 مع الترجي الرياضي التونسي. خليل شمام قائد الفريق، احمد العكيشي، خليل شمام، ثم امير الدريدي. عمل كبير يخرج. لاحظوا ان الترجي شارك برشا الظاهرين الى حد الان في العمل الهجومي، وذي اهداف المدرب رود كرول في تطبيق كرة القدم الشامله، كرة القدم الكليه في الاثناء المخالفه للياس الجلاسي. امامكم الياس الجلاسي، حاولت المرور والاعتراض من جانب اسامه الدراجي، متوسط ميدان دفاعي واعد. ايضا دمي روليير اللي هو كريم العواضي، معروف في الكرات الثابته. كريم العواضي من الخصال نتاعو انه مع الترجي سجل ضد النادي الافريقي، والعكس ايضا مع الافريقي سجل ضد الترجي الرياضي التونسي، ولعب 9 دربيات، معناه متعود على لقاءات الدربي في العاصمه. احترف ولو لفتره وجيزه مع فريق فورتونا دوسلدورف، ايضا الوحده الاماراتي. كره في مناطق الترجي الرياضي التونسي، العربي جابر كان فاز بالكأس مع الترجي 2007 و2008، ايضا الثنائي سنة 2006 تجربة في ليبيا، وايضا النادي الرياضي البنزرتي والمشاركة في كأس الابطال وكأس الاتحاد الافريقي. اريسون افول، اريسون افول ايضا من اللاعبين اللي مهدوا للاهداف في الترجي الرياضي التونسي. اليوم نلاحظ ان المدرب رود كرول اعتمد على متوسطي ميدان، معناها عندهم صبغه دفاعيه لكن ينجموا يمولوا الهجوم بكرات اللي هما حسين الراقد وخالد الملهي. تقريبا 4-2-3-1 من جانب الترجي الرياضي التونسي. وبالنسبه للملعب التونسي ارنست، ايضا ظافر الحناشي وعبد الحليم الدرجي كحلول هجوميه. واكيد الاداء والصبغه الهجوميه اللي وظفها المدرب كرول على النادي الصفاقسي، وواضح العقليه الهولنديه اللي ناجحه الى حد الان في العالم، واكبر دليل تاثير الصبغه الهولنديه على المنتخب الاسباني وعلى الكره الاسبانيه، والتسييم من خلال فوز المنتخب الاسباني لاول مره في تاريخه بكاس العالم والسيطره على المستوى الاوروبي، خاطر في السبعينات ثم مدربين هولنديين تحولوا الى اسبانيا واعطوا بصماتهم. رينوس ميكيلس اللي يعرفوا جيدا المدرب رود كرول. كرول معناها تتلمذ على المدرب رينوس ميكيلس، وايضا كوفاكس المدرب الشهير العالمي، المدرب اجاكس في السبعينات. كرة حاليا في مناطق الترجي الرياضي التونسي، الى حد الان توزيع فقط لارنست لكن كانت خارج الميدان. كرة عند الياس الجلاسي يبحث على التصويب، والحارس معز بن شريفيه. معز بن شريفيه في التصدي الاخير. اذا اول كرة تذكر من جانب وسط ميدان الملعب التونسي، والحارس معز بن شريفيه. اعاده من جديد للمحاولة الاخيرة، ومعز بن شريفيه في المكان المناسب. حارس عادة ما يلعب موسم كامل، لكن هذه المرة إصابة حرمته من عديد الجولات. خالد المولهي المتابعة من كريم العواضي منذ أشهر قليلة، كانوا في نفس التشكيلة في نفس التركيبة، سواء كان ذلك على المستوى المحلي أو كأس الأبطال الأفريقية. بعد أسبوعين 4 أندية تونسية معنية بهذه المسابقات الأفريقية، أكيد باش تثقل الرزنامة 4-1. أيضا اللقاءات الودية للمنتخب الوطني التونسي. كرة في وسط الميدان وأمينو بوبا
ولا وجود لمخالفه للملعب التونسي. يطلب اللعب الحكم امينو بوبا مباشره لاسامه الدراجي، والتماس للترجي الرياضي التونسي. نشوفوا يلعب قريب من الدفاع كريم العوضي، خاصه مع الحوار وسط الميدان والتقدم من خالد الملهي في المسانده. راوه من جهه خليل شمام الدراجي في المحور، ايضا قريب منه احمد العكيشي، والبحث على حاليا قلب الهجوم المحوري يمشي للجهه اليسرى اللي هو جوزيف يانيك نجانك. شفنا في اللقاء الاخير احمد العكيشي يميل للجهه اليسرى والتمركز نتاعو من الجهه اليسرى. هذه المره جوزيف يانيك نجانك مباشره لاريسون افول، ويبعد الكره الاخيره امير الدريدي، ثم ايهاب المباركي، هاشم عباس لاعب قوي على مستوى الالتقاط وايضا قطع التوزيعات العرضيه. ترجع الكره من جانب الترجي الرياضي التونسي والمدرب كرول، اكيد العقليه نتاعو الاستحواذ على الكره وتخريج الكره بدون التوزيعات العاليه. كره مباشره لاحمد العكيشي، احمد العكيشي والحوار كذلك مع الظهير الايسر للملعب التونسي حاتم البجاوي. الكره باش ترجع بمخالفه للترجي الرياضي التونسي. بالنسبه للترجي 12 انتصار 5 تعادلات وهزيمه من جانب الملعب التونسي، 4 انتصارات 3 تعادلات و11 هزيمه. ارنست الى حد الان ما ريناش برشا، يلعب بعيد من مناطق الجزاء. خليل شمام، حسين الراقد، امينو بوبا، ايضا مواطنو ماكون ماهوش في التشكيله، والى حد الان ما كانش معناها في الرصيد البشري اللي يعول عليه المدرب رود كرول. تم انتدابه في فترة المدرب دو سابر، وماكون إلى حد الآن أكيد يسعى لاقتلاع مكان في الرصيد البشري الترجي الرياضي التونسي. تواصل غياب أيضا يوسف البليلي. الكرة لأحمد العكيشي، أحمد العكيشي، أسامة الدراجي، أريسون أفول، والهدف الأول للترجي الرياضي التونسي. إذا مجهود مدروس وتدرج بالكرة، وثم تمويه كرة توصل لأحمد العكيشي، الفتحة من أسامة الدراجي لأريسون أفول. أريسون أفول بتصويبة يمينية أرضية تمكن من التسجيل ومغالطة الحارس حمدي القسراوي. وميزة أريسون أفول أنه سجل ذهابا وإيابا أمام الملعب التونسي. إعادة من جديد أحمد العكيشي، كرة توصل مباشرة لأريسون أفول وبتصويبة يمينية يغالط الحارس حمدي القسراوي. إذا تسليم ربما تواجد الترجي في منطقة جزاء الملعب التونسي في الربع ساعة الأول للشوط الأول، وأحداث الفرق والترجي اللي سجل 6 أهداف على مجموع اللقاءين أمام نفس المنافس الملعب التونسي. وإلى حد الآن تسليم لفريق احسن خط هجوم الى حد الان في الرابطه المحترفه الاولى لكره القدم، والترجي كذلك عنده فتره ما فازش خارج الميدان منذ مباراه النجم المتلوي. والكره لصالح الملعب التونسي. ثم اشاره من الحكم بوجود ركنيه واضح، والمساعد الاول العربي منصوري اشار الى 6 امتار، لكن قرار الحكم واضح ومنطقي والركنيه لصالح الملعب التونسي. ننتظر في رد فعل من تشكيله المدرب سفيان الحدوسي، اسامه الدراجي وعبد الحليم الدراجي. مباشره التماس للترجي الرياضي التونسي. بالنسبة للترجي، بالنسبة للرسم البياني لأهدافه طيلة هذا الموسم، أغلب الأهداف سجلت في بين دقيقة 75 ودقيقة 90. 35% من الأهداف، 12% فقط من أهدافه سجلت في الربع ساعة الأول من جانب الملعب التونسي. أيضا ما سجل حتى هدف في الربع ساعة الأول منذ انطلاق الموسم. نعرف أن البداية كانت صعبة للملعب التونسي مع الهزيمة الأولى من فريق الملعب الجيبسي في ملعب الشادلي زويتن، ثم هزيمة في قفصة، لكن تدارك في هذه الفترة الثانية مع انتصار.
امام قوافل قفصه وتعادل في جابس، رغم انه خسر كذلك زوج نقاط من فريق الاولمبي البيجي في مباراه صعبه من فئه 6 نقاط من اجل تفادي النزول. امينو بوبا، اريسون افول، اسامه الدراجي، وقبله امير الدريدي، والكره لصالح الترجي الرياضي التونسي اللي يسعى للضغط وعدم ايضا امكانيه الخروج بالكره بكل راحه من جانب الملعب التونسي. خالد المولهي، امينو بوبا، من جديد حسين الراقد، ايهاب المباركي، تنويع في اللعب وتغيير ايضا اللعب من الجهه اليسرى والجهه اليمنى. حاتم البجاوي الصعود من الجهه اليسرى لمدافع الملعب التونسي. هذه المره التدخل الاخير والركنيه الثانيه على التوالي لفريق البقله. ونذكر هذا الفريق اللي كانت عنده مواعيد على مستوى البطولات العربيه، وكان ايضا في نهائي مشاركه 2003 كان فاز على النادي الافريقي هدف مقابل 0. حاليا يسعى لتدارك الوضعيه الصعبه لبدايه الموسم والتركيز على الكرات الثابته. وهاشم عباس، كره من جديد لكريم العوضي، ومباشره الحارس معز بن شريفيه. كريم العوضي قلت لاعب هام على مستوى الكرات الثابته. نشوفوا هاشم عباس، ثم كريم العوضي، وامكانيه المباغته واستغلال هذه الوضعيه. كره ضعيفه من متوسط الميدان السابق للنادي الافريقي والترجي الرياضي التونسي. 20 دقيقه للشوط الاول والتقدم للترجي هدف مقابل 0. واريسون افول ايضا تاريخه يعيد نفسه، كان هو نفس اللاعب اللي افتتح النتيجه في مباراه الذهاب في الملعب الاولمبي بالمنزه يوم 2 نوفمبر الماضي. كره من جديد لصالح الملعب التونسي ومتوسط الميدان الدفاعي. الياس جلاسي يقوم بمجهودات كبيره. شوفوا الحوار مع حسين الراقد. نذكر بالنسبه لحسين الراقد معلومه انه متكون في فريق باريس سان جيرمان، لكن لعب كان مباراه مع فريق باريس سان جيرمان موسم 2004 2005، ثم كان لاعب رحاله بين بلجيكيا وايضا الجمهوريه التشيكيه منذ صيف 2012 مع الترجي الرياضي التونسي. هاشم عباس ثم ارنست، كره في وسط الميدان، محاوله بناء هجوم للملعب التونسي. الياس جلاسي، لكن الكره الاخيره مباشره لحارس الترجي الرياضي التونسي. ذكر انه البطوله حسب تعليمات الاتحاد الدولي لكره القدم يجب ان تنتهي في منتصف ماي المقبل، باعتبار انه كاس العالم تنطلق يوم 12 جوان المقبل، والرزنامه منطقين اخر جوله يوم 14 ماي. وجديد هذا الموسم انه لقاءات المجموعات في كاس الابطال الافريقيه تنطلق في شهر ماي، ونفس الوضعيه لكاس الاتحاد الافريقي لكره القدم. اسامه الدراجي والمجهودات، ونشوفوا التغطيه من كريم العواضي. يعرف خصال متوسط الميدان الهجومي للترجي الرياضي التونسي جيدا. خالد المولي، العربي جابر، ايضا المنافسه في محور الدفاع. وشوفوا الامور الصحيه اجبرت المدرب رود كرول على تغيير جديد في محور دفاعي الثري. لاي مدرب ينجم يتعامل، ينجم يغير مع مقتضيات المباريات وربما الاصابات وايضا الغيابات لاسباب تاديبيه. حسين الراقد، توزيع مباشرة لأسامة الدراجي، الكرة في الرواق لأريسون أفول، كرة على مستوى المحور والتغطية من حاتم البجاوي والمجازفة في الخروج بالكرة، لكن بامتياز بالنسبة لإلياس جلاسي. لكن كرة طويلة الأخيرة والمحاولات من جانب الملعب التونسي عن طريق ظفر الحناشي والرجوع لخالد المولهي والتماس من تنفيذ خليل شمام. الاسبوع المقبل موعد هام لكرة القدم التونسية مع السوبر الافريقي
شاء الله يكون تونسي مع حوار هام تقليدي بين الاهلي المصري والنادي الرياضي الصفاقسي. عبد الحليم الدراجي للملعب التونسي يسعى لتجاوز وسط الميدان عبر الكرات القصيره، هذه المره المخالفه لصالح الملعب التونسي. وامامكم علي العابدي لاعب سابق لشبيبه القيروان مع الترجي لقى صعوبات للتواجد في المجموعة المحترفة اللي تلعب المسابقات واحتاج لوقت لعب ومر إلى فريق الملعب التونسي لتأكيد قدراته. كذلك إرنست معار من جانب الترجي لفريق الملعب التونسي. عبد الحليم الدراجي على مستوى القائم الثاني أمير الدريدي، وضعية تسلل معلنة، الإشارة من الحكم المساعد الأول العربي المنصوري، ومش موافقة المدافع المحوري للملعب التونسي على رفع الراية من جانب الحكم المساعد الأول العربي المنصوري، وثم تنبيه من الحكم غازي بن غزيل. إذا وضعية تسلل. نذكر بالنسبة للملعب التونسي أبرز الهدافين مش موجودين، ثم الاحتياطي أسامة سلامي بزوز أهداف، ومروان تاج اللي تحول للفريق النجم الرياضي الساحلي، أيضا هيثم بن سالم اللي مش في التشكيلة وكذلك غادر الفريق. ثم أيضا أوروك هدف أيضا مش في الرصيد البشري، كريم العواضي هدف، وليس الجلاسي هدف. بالنسبة لسفيان الحدوسي 5 مباريات إلى حد الآن وجمع 6 نقاط. كرة باش ترجع لصالح الترجي الرياضي التونسي. نذكر متقدم هدف مقابل 0، هدف أريسون أفول اللي سجل اليوم 3 أهدافه، ومتكون في مركز تكوين الشبان في أكرا. مركز تكوين الشبان اسمه معناها فيرنورد، لكن معناها الراعي لهذا المركز هو فريق فيرنورد الهولندي لتخريج الكرة إلى خليل شمام. خليل شمام والتماسي صرح الملعب التونسي، وتركيز من جانب الترجي على الأروقة لخلق التفوق العددي وكذلك الإضافة من ناحية التوزيعات الجانبية. يولي وقتها ثنائي في محور دفاع الملعب التونسي، جوزيف يانيك نجانج، وأيضا حل إضافي أحمد العكيشي، وثم ينجم يكون أيضا مهاجم ثالث وراء المهاجمين أسامة الدراجي. كرة مباشرة للملعب التونسي، محاولة في التوغل بالنسبة لعلي العابدي والمتابعة من العربي جابر. عنده خصال كذلك في التصويب والمخالفات. علي العابدي كان قائد في المنتخب الأوسط. إذا ركنية لصالح الملعب التونسي الساعي حاليا لتجاوز أسبقية الترجي الرياضي التونسي، الأسبقية المحرزة من جانب أريسون أفول. بالنسبة للملعب التونسي أكيد معناها منع من بعض التنقلات، وواضح انه لقاءات هامه في الاياب مع فرق معنيه بالنزول وبتفادي النزول، مع نزول 3 أندية في نهايه هذا الموسم بالنسبه للقب البطوله الترجي والافريقي والنادي الصفاقسي والنجم الرياضي الساحلي. وما زالوا حوارات مباشره بين الترجي والنادي الصفاقسي الافريقي والنجم الساحلي، النادي الصفاقسي والنجم الساحلي والترجي والافريقي في الجوله السابعه اياب الرابطه المحترفه الاولى. لقاء الاجوار المنتظر باش يكون يوم 16 مارس المقبل. المخالفه الكره ما توصلش الى امير الدريدي، حاله في عكس الهجوم جانب الترجي الرياضي التونسي. جوزيف يانيك نجانج ممتاز تغيير الكره لاريسون افول. اريسون افول والمتابعه من علي العابدي، لياقه بدنيه تمكنوا من قطع الهجوم الاخير للترجي الرياضي التونسي. اسامه الدراجي، خالد المولهي، ايهاب المباركي. اكيد الترجي يسعى للبقاء في مناطق الملعب التونسي ومنع التدرج بالكره. الملعب التونسي الى حد الان ما لقاش عمق هجومي باستثناء التصويبه خارج منطقه الجزاء من الياس جلاسي متوسط الميدان.
نجانج مباشرة إلى المنافس وإمكانية عكس الهجوم للملعب التونسي، يختار التوزيع إلى إرنست والتغطية بطريقة فنية من أمينو بوبا وعلي العابدي، وقبله إيهاب المباركي وحاتم البجاوي، والكرة باش ترجع لصالح الترجي الرياضي التونسي. حاتم البجاوي اللي منذ سنوات كان لعب نهائي كأس الأبطال رغم صغر سنه مع النجم ضد فريق الأهلي المصري في لقاء تاريخي في نوفمبر 2007، والمخالفة للملعب التونسي مع اقترابنا من ربع ساعة الأخير الشوط الأول إلى حد الآن هدف وحيد مسجل. مخالفة بعد إشارة الحكم غازي بن غزيل. الموسم الفارط نذكر غازي بن غزيل كان أدار لقاء البلاي أوف اللي كان هام في سوسة بين النجم والترجي الرياضي التونسي، وهذا الموسم من أبرز اللقاءات اللي أدارها النادي البنزرتي النادي الصفاقسي والملعب التونسي هنا في زويتن أمام فريق النادي الأفريقي. كذلك شبيبة القيروان وجريدة توزر المستقبل، وهذه المرة الكرة لصالح الترجي الرياضي التونسي. التماس لخليل شمام، مش نسق كبير وريتم كبير في هذه المباراة، وواضح انه في بعض الوضعيات ثم فوريت من جانب الترجي الملعب التونسي قبل الهدف الاول، ورد الفعل لم يكن قوي الى حد الان على مستوى الحلول الهجومية. ياس جلاسي الى حد الان يتنافس مع وسط ميدان الترجي، يربح في عديد المخالفات في الحوارات الثنائيه متوسط ميدان الملعب التونسي. تنفيذ المخالفه من امير الدريدي اللي يلعب في المحور مع هاشم عباس، ثم عدنان الماجدي التوزيع والمحاوله الراسيه الاخيره، والكره لصالح الملعب التونسي. شوفوا شكون في الحلول، علي العابدي كان في محور دفاع الترجي امام العربي جابر، يسعى علي العابدي للخلق الثغرات مع تواصل الغياب ان صح التعبير لارنست الى حد الان في منطقه جزاء الترجي الرياضي التونسي. كره كانت عكسيه من علي العابدي. اسامه الدراجي، عدنان الماجري ثم ارنست. عدنان الماجري حارب على كورتو، عبد الحليم الدراجي ولا التصويبه الارضيه من عبد الحليم الدراجي. ثاني تصويبه تذكر من جانب الملعب التونسي بعد المحاوله الاولى من الياس جلاسي، هذه المره تصويبه يساريه من عبد الحليم الدراجي، كان اساسي ايضا في مباراه الذهاب على عكس اسامه السلامي. ايضا عنده مهمه ايضا في الاطار الفني، اكيد يشاوروه اسامه السلامي لاعب الخبره مع بن سعيد كذلك في الاطار الفني، وبالطبع سفيان الحيدوسي، واكيد نجمي اثر الشبان اسامه السلامي بعد 7 سنوات في الافريقي والاضافات للملعب التونسي، وخاصه ايضا بطوله عربيه سنه 2002 في ملعب الشادلي زويتن. ارنست الكامروني كان متالق في اصناف الشبان في الكاميرون. كره مباشره التخريجه، كرة لمعز بن شريفية والمتابعة من الياس جلاسي متوسط الميدان الدفاعي نشيط إلى حد الآن. كريم العوض يلعب متأخر بالمقارنة مع وضعيته في الميدان، عادة لاعب هام في الكرات الثابتة أكيد مع معطيات المباراة ومقابل وسط ميدان ثري من جانب الترجي. أكيد كريم العواضي قريب حاليا من دفاع الملعب التونسي، شفناه في عديد الكرات يقطع في الكرات في تقريبا 20 متر على مرماه. أمير الدريدي إلى هاشم عباس. هاشم عباس كان فاز بكأس الاتحاد الافريقي مع النادي الرياضي الصفاقسي. من جديد المحاولات والبحث على علي العابدي او ارنست. اريسون افول للترجي الرياضي التونسي. اريسون افول ايضا حنكه في التواجد والتمركز، وتلبى الكره في الوقت المناسب. يطلع بخط الظهير ايمن، ايضا روليور في الجهه اليمنى، وناجع صاحب هدف مكن الترجي من التواجد في كاس العالم للانديه. امينو بوبا. حسين الراقد ايضا تجربه في تركيا قبل التحول الترجي الرياضي التونسي. بالنسبه لحسين الراقد هذه المره الكره لصالح الملعب التونسي،
وحسين الراقد كان في حوار مع بوبا بالنسبه للحل. قالوا ان الحل نتاعك ما كانش صائب والمخالفه لصالح الملعب التونسي. اذا كره جانبيه من تنفيذ. ابرز لاعب جاي الملعب التونسي حاليا في وسط الميدان الياس جلاسي. كره جانبيه والتغطيه من اسامه الدراجي وركنيه لصالح الملعب التونسي. الملعب التونسي ايضا يشكو ضعف على مستوى النجاعه الهجوميه. سجل كان 8 اهداف نذكر قبل اليوم الهدف رقم 23 لي، والارقام تدل على الوضعيه الحاليه للفريق من خلال 4 انتصارات و3 تعادلات و11 هزيمه كامله. الرجل اليسرى لعلي عابدي بعيده الكره الاخيره وبعيده على مناطق الجزاء والتماس لصالح الترجي الرياضي التونسي. بالنسبة للترجي نسبة الأهداف المسجلة في تونس 2.7 هدف في كل مباراة. تأكيد النسبة العالية اللي تنقص خارج الميدان، معناها معدل الأهداف المسجلة خارج الميدان أقل من هدف من جانب الترجي الرياضي التونسي. بالنسبة للملعب التونسي نسبة الأهداف المسجلة، معدل الأهداف المسجلة في كل مباراة في تونس 1.22 هدف، وأقل من هدف نسبة الأهداف المعدل معناها خارج ملعب الشادلي زويتن. هذه الأرقام بالنسبة لباركور ومشوار الفريقين لحد الآن في الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم. أمير الدريدي ما شفناش لحد الآن نسق كبير في هذا اللقاء، وقيمة النتيجة من جانب الفريقين. والترجي بعد ربع ساعة أول نزل فيه بكل ثقل لمناطق الملعب التونسي، تمكن من التسجيل. في المقابل تكتيكيا انتشار لاعبي الترجي منع الملعب التونسي من خلق الخطر بوضعيات سانحة للتسجيل، وشفنا محاولات خارج مناطق الجزاء من جانب متوسط الميدان الياس جلاسي وكذلك عبد الحليم الدراجي. نجانك تجربة في سيون خالد المولي أريسون أفول. الترجي يحاول الاستحواذ على الكرة واحتكار الكرة والتحكم في الكرة، وهذه توصية المدرب كرول والعقلية الهولندية. حتى كرويف يقول فريق اللي يحب معناها يسيطر وكذلك يفوز. العقلية اللي أرسخها في فريق برشلونة استحواذ على الكرة وترك المنافس يجري وراء الكرة. هذه الخصال والعقلية الهولندية اللي رسخها يوان كرويف في اسبانيا. اريسون فول ولا تألق للحارس حمدي القسراوي. التألق لحمدي القسراوي امام اللاعب الدولي الغاني اريسون افول. كانت كرة موجهة تحت العارضة، والحارس السابق للترجي ولانس والنادي الرياضي الصفاقسي تمكن من تفادي الهدف الثاني لصاحب الهدف الاول. كرة الأخيرة والتألق للحارس الدولي السابق حمدي القسراوي. نذكر أنه حمدي القسراوي في فترة كان مع الترجي ما كانش أساسي في الترجي، لكن كان يوجه له دعوة المدرب روجي لومير. إذن ركنية للترجي، كرة مقوسة ويبعدها متوسط الدفاعي هاشم عباس، وابرز فرصه للترجي من جديد لمضاعفه النتيجه. حاولت استغلال هذه الوضعيات من جانب الترجي واكيد قيمه النقاط وانتظار نتائج الملاحقين المباشرين بالتوازي للنادي الصفاقسي ومن جديد تزرى المستقبل. وغدا النادي الافريقي والملعب الجابسي كذلك لقاء تقليدي في سوسه بين النجم الساحلي والنادي الرياضي البنزرتي. خليل شمام أريسون أفول اللاعبين الهامين في التركيبة التكتيكية لأي مدرب يأتي للترجي، وأكيد تغيرت الوضعيات في وسط الميدان مع قدوم المدرب كرول وقبله حتى دو سابر. في بعض المقابلات كان يلعب بمتوسط ميدان دفاعي وحيد. الإيمان بالكرة الهجومية، بأن الحلول الهجومية والتشكيلة الهجومية هي اللي تأمن النتيجة. أحمد العكيشي المحاولة اليسارية لكن كورته بعيدة على مرمى الملعب التونسي. كانت تصويبة من صاحب 8 أهداف إلى حد الآن أحمد العكيشي.
كان ايضا هداف في موسم 2010-2011 مع النجم رضي الساحلي في الموسم الممتاز هذاك، كان في حوار مع الترجي، كان خاض وقتها احمد العكاشي مع النجم نهائي كاس تونس امام الترجي، وانذاك اسامه الدراجي كان سجل الهدف الوحيد في تلك المباراه في جويليا 2011. أسامة الدراجي صاحب 7 أهداف منذ عودته للترجي في الرابطة المحترفة الأولى. إرنست هفوة من أمين بوبا، إرنست وضعية سانحة للكاميروني، إرنست يفوت الفرصة بعد هفوة من مواطنه بوبا، لكن إرنست أو إيتو جونيور كما يلقب لم يكن في المستوى المأمول من خلال معناها الديسيزيون والقرار اللي خذاه والتصويبة الأخيرة بعيدة كانت في اتجاه المرمى، وفرصة من جانب اللاعب الكاميروني. كانت وضعية سانحة في مناطق جزاء الترجي الرياضي التونسي من جانب إرنست، لكن تصويبته كانت بعيدة. ان شاء الله لاباس بالنسبه لاسامه الدراجي من جانب الترجي، اكيد سلامه اللاعبين هامه على الميدان الى حد الان، كل شيء على احسن ما يرام. وبالطبع حتى بالنسبه للتنظيم نقولوا تشكيله الفريقين كانت عند الصحفيين قبل ساعه غير ربع معناها ساعه تقريبا، وهذا هام جدا لظروف العمل وظروف نقل المباريات بالنسبه للصحافه المرئيه والمسموعه والمكتوبه. كره واعاده من جديد للتصويبه الحاسمه. اكيد الدرجي كان عنده معناها حاول في حل اخر كره مشات مباشره لاريسون افول، والكره اليمينيه لاريسون افول، وثالث اهدافه والثاني ضد نفس الفريق الملعب التونسي في الرابطه المحترفه الاولى لكره القدم. واكيد الاضافات مع الشوط الاول بالنسبه لمردود الفريقين واداء الفريقين والخطه التكتيكيه لكل مدرب اليوم، والاهداف متباينه. ايقاف نزيف النقاط للملعب التونسي، هذا المطمح والهدف للمدرب سفيان الحدوسي، ومواصله السلسله الايجابيه من جانب الترجي، وبطبع ربح النقاط تحسبا للحوارات المباشره الحاسمه بالنسبه للقب هذا الموسم، الجوله السابعه امام الافريقي والجوله الثامنه امام النادي الرياضي الصفاقسي. استأنف اللعب بمخالفة في الدقائق الأخيرة بالنسبة للشوط الأول، ولاحظتم التغييرات من جانب الترجي والغيابات بالنسبة للملعب التونسي. علي العابدي عادة ما كان يلعب ظهير نذكره مع المنتخب الأواصل، اليوم في موقع متقدم. حاتم البجاوي هو ظهير الأيسر لفريق الملعب التونسي، وعلي العابدي في بعض الوضعيات في منطقة جزاء الترجي في نفس مستوى لاعب إرنست. حاتم البجاوي معروف بالتصويبات نتاعو بالتوغلات، شفناه مع النجم الساحلي غير محظوظ بعد سلسلة من الإصابات وعدم الاستقرار على مستوى العطاء. البحث عن الحلول المتواصل، ثم إرنست يحافظ على الكرة، ثم الكرة مباشرة لمعز بن شريفية، والمطالبة بمخالفة من حسين الراقد من جانب الكاميروني، عكس الهجوم لأحمد العكاشي والترجي الرياضي التونسي. أحمد العكاشي ينتظر في الحلول، ثم الصعود لأريسون أفول. هاشم عباسي بعد الكرة الأخيرة، وخالد الملهي مباشرة لظافر الحناشي يسترجع الكرة الملعب التونسي. ظافر الحناشي، خليل شمام، حسين الراقد، خالد المولي. الاستحواذ على وسط الميدان هام في اي مباراه للسيطره ومسك بزمام المبادره. امير الدريدي الى علي العابدي والعربي جابر، والمطالبه بمخالفه، والكره الاخيره بالنسبه للعربي جابر امام علي العابدي، والمخالفه لصالح الملعب التونسي. اذا مخالفه سانحه لصالح الملعب التونسي. كره جانبيه، ذكروا في ركنيه منذ قليل، كان كريم العواضي في وضعيه نجم معناها يصوب افضل من اللي يصوب كريم العواضي، لكن تصويبته الراسيه ضعيفه. شفنا كان زوز تصويبات خارج مناطق الجزاء. ايضا فرصه لارنست، خذا الكره دخل منطقه الجزاء، لكن
تسيم الفرصه الى هدف هو اللي كان غايب من جانب الكاميروني ارنست. الياس الجلاسي من جانب الملعب التونسي في المحاوله والمخالفه، كره في المحور، امينو بوبا، خالد المولي، احمد العكيشي، عبد الحليم الدراجي. الملعب التونسي يربح التماس وعدم استغلال الكره الثابته الاخيره. حاتم البجاوي مش سهل تعويض اللاعب مروان تاج مسير الملعب التونسي اللي اندمج بسرعه في تشكيله المدرب روجي لومير. توزيعه في المحور، اريسون افول، اريسون افول يخسر الكره الاخيره. الياس جلاسي، مجهود بدني كبير لمتوسط ميدان الملعب التونسي. الاستماتة من بيفو الملعب التونسي الياس جلاسي، كذلك لاعب دعي للمنتخب الاولمبي، معناها اللي عنده مباراة تحضيرية مع المدرب نزار خنفير. تأكيد لقيمة هذا اللاعب، هو لاعب واعد. أكيد حوار داخل المباراة مع وسط ميدان الترجي مع الجانب الدفاعي لكريم العواضي أكثر من الريلونس. بالنسبة لكريم العواضي اليوم نلقاو قريب من الدفاع على الملعب التونسي في دور أكثر دفاعي ودقيقة وقت بديل. لكن الحكم رقم 14 عدنان الماجري نفس الخطة، ظهير بظهير. عدنان الماجري يغادر الميدان، والمعوض هو محمد بن علي اللي كان شارك في مباراة الذهاب، وكان أيضا أقصي تحصل على زوج انذارات في مباراة الذهاب. هذا شنو اللي يراه المدرب سفيان الحيدوسي بالنسبة للثغرات اللي لاحت خلال الفترة الأولى، ومباشرة انطلاق الشوط الثاني والهدف الوحيد المسجل من أريسون أفول في الفترة الأولى. وتذكير بتشكيلة الترجي: معز بن شريفية، أيضا يهب المباركي، خليل شمام، أمينو بوبا، العربي جابر، حسين الراقد، خالد المولي، أريسون أفول، أسامة دراجي، أحمد العكاشي، وجوزيف يانيك نجانج. الملعب التونسي: حمدي القسراوي، محمد بن علي خذ مكان عدنان المجري، علي العبدي، امير دريدي، هاشم عباس، حاتم البجاوي، الياس الجلاسي، كريم العواضي، ارنست، ظافر الحناشي، وعبد الحليم الدراجي. غازي بن غزيل الحكم الرئيسي، العربي المنصوري الحكم المساعد الاول، وبشير الذيفلي هو الحكم المساعد الثاني. وذكر في الاستوديو انه ايضا الظهير ايهاب المباركي لم يقم بالعمل الهجومي كاحسن ما يرام، باعتبار انه كذلك في جهته ثم ثنائي يساري معناها يصعد من الجهه اليسرى حاتم البجاوي، وايضا علي العابدي اللي شكله نوع من الخطر معناها يستحوذ على الكره عالي من الجهه اليمنى لدفاع الترجي. وخاصه حاتم البجاوي معروف انه يصعد الهجوم ويشارك في العمليات الهجوميه، ولو انه مشبك القوه والفاعليه الكبيره. وكما ذكر انه التركيز من جانب الترجي على الجهه اليسرى، ومن جانب الملعب التونسي غياب العمق الهجومي في الشوط الاول. كذلك بالنسبه للترجي مع الغيابات في محور الدفاع ما فماش معناها مدافع محوري احتياطي في التشكيله، مع الاحتياطيين نذكروا بها: وسيم نواره، محمد امين نبزي، هاب المساكني، ادريس المحيرسي، خالد الغرسلاوي، محمد علي المهذبي، وهيثم الجويني. الملعب التونسي: سيف الدين المحواشي، اسامه سلامي، فراس بن جفاله، علاء المرزوقي، محمد بن علي بالطبع خذ مكانه في التشكيله، وبن حسن الشعلاني. وعكس الهجوم للملعب التونسي والمخالفه ضد متوسط ميدان الترجي الرياضي التونسي: اسامه الدراجي. نفس اللاعب هو الوحيد اللي لعب، اللي حاول يلاوزي كما يقال باللغه الفرنسيه، حاول التصويب الياس جلاسي. وبعد قليل ايضا تغيير اخر في تشكيله الملعب التونسي، كانه ينتظر هذه المخالفه أسامة السلامي ياخذ مكانه في التشكيله الاساسيه. اكيد لاعب هام في التركيبه. وبعد قليل اللاعب الشاب ظافر الحناشي هو اللي غادر الميدان. زوز تغييرات مع انطلاق الشوط الثاني والمسعى لتفادي هزيمه رقم 12 بالنسبه لمدرب الملعب التونسي، والترجي الساعي للانتصار رقم 13 منذ انطلاق الموسم. تقريبا الدقيقه الثالثه
الدقيقة الثالثة في هذه الفترة الثانية، والنتيجة الحالية التقدم من جانب الترجي الرياضي التونسي. وكان الصعود من متوسط الميدان الدفاعي الياس جلاسي، ونتابع ثم أسامة السلامي وثم الياس الجلاسي وكذلك هاشم عباس، والمدافع المحوري أمير الدريدي في المحاولة للرجوع من جانب الملعب التونسي في هذا اللقاء، خاصة أنه شوفوا المحاولة من أسامة السلامي، قلت معناها إهدار النقاط قد تكون حاسمة في الحصيلة النهائية بالنسبة لهذا الموسم. والتوزيعة الأخيرة مباشرة الحارس معز بن شريفية، ثم إصابة للمدافع المحوري للملعب التونسي هاشم عباس المساهم في العملية الأخيرة، وحاولت اقتناص التوزيعة في مناطق الترجي الرياضي التونسي. شوفوا الدفاع من هاشم عباس والكرة مباشرة لصالح الترجي الرياضي التونسي، وبالطبع مباراة كما قلنا هامة على مستوى النقاط، خاصة وأنه الملعب التونسي عنده لقاءات مع أندية تهم معناها بالنسبة لها البقاء في الرابطة المحترفة الأولى، خاصة تنقل إلى المتلوي، كذلك مباراة الأولمبي البيجي خارج الميدان. اكيد الحصيله معناها نتاع النقاط اللي باش يجمعها اي فريق ضد المنافس اللي في نفس الوضعيه باش يكون حاسم في الحصيله في منتصف ماي المقبل. والترجي قلت ضيع زوز نقاط على ميدانه في اللقاءات وقت يستقبل في رادس، كان انهزم في مباراة خارج ميدانه يعتبر في الدربي، وكذلك في اللقاءات الأخيرة خارج الميدان كانت سلسلة من التعادلات أمام الأولمبي البيجي والملعب الجيبسي والنجم الرياضي الساحلي والاتحاد الرياضي المناسيري، مقابل عدم التفويض في النقاط في رادس. والملعب التونسي لحد الآن 4 انتصارات، مش كافي بالنسبة ليه، معناها يلزم يستغل عامل الميدان والتواجد ملعب شادي زويتن، أيضا ربح نقاط خارج ملعب شادي زويتن. هذيا معناها الفورمول والطريقة للبقاء وتجاوز نصف أول صعب من البطولة ومرحلة أولى صعبة رغم المجهودات من الأسعد الدريدي. والكرة الأخيرة لإيرنست أمام أمينو بوبا، وكان في الشوط الأول إيرنست استغل ربما تباطؤ من أمينو بوبا، كان في مناطق الجزاء. الصعود من جانب وسط ميدان الترجي الرياضي التونسي والمخالفة في المباراة الماضية كان حسين الراقد. شوفوا خالد الملهي في الحوار الأخير قلت حسين الراقد كان هو فقط متوسط ميدان الدفاعي، وبدا المباراة خالد الملهي على بنك الاحتياط. شفنا التغييرات في العقلية، التغييرات معناها على مستوى الاختيارات. في أشهر قليلة ماضية الترجي كان يلعب ب3 لاعبين لهم نفس الخصال والمواصفات في لقاءات في رادس، كل مدرب وقناعاته، كل مدرب واختياراته. شفنا معناها منتخبات عالمية وكذلك المدرب روجيلو مير حتى الفوز بكأس افريقيا ب3 متوسطي الميدان دفاعيين، ويعول وقتها على الإكيليبر والتوازن والنجاعة. ثم مدربين اكيد يلعبوا على النزعة الهجومية والكرة الشاملة. أسامة السلامي للملعب التونسي اكيد ينجم يحرك، ينجم ينشط وسط الميدان، لاعب ناجح على مستوى التوزيعات العرضية، على المستوى تنفيذ الكرات الثابتة، عنده رجل يسرى، وكيكون لاعب عنده رجل يسرى معناه يكون لاعب عنده خصال زايدة على بقية اللاعبين، وبالطبع الاختصاصي الأول في تنفيذ الكرات الثابتة. أسامة السلامي التسلل هذه المرة، التسلل ضد فريق الملعب التونسي إلى حد الآن خط الدفاع قبل 23 هدف منذ انطلاق الموسم، وبالطبع البقاء يمر عبر ادخال تعديلات على الدفاع. على ذاك تم انتداب المدافع المحوري من فيتزيولوتس هاشم عباس. حاتم البجاوي كان لاعب اساسي في النجم الساحلي، والاصابات منعته من البقاء في التشكيله وفي المجموعه. حاتم البجاوي عنده خصال نتاع الصعود
ومحاولة التوزيع من الجهة اليسرى. الكرة لإرنست ثم لياس جلاسي. وصلت المجهود البدني والفني لياس جلاسي على غرار الشوط الأول. إرنست خالد الملهي والكرة من جديد للملعب التونسي عن طريق كريم العواضي ثم محمد بن علي اللي خذا مكانه في الشوط الثاني، خذا مكان عدنان المجدي. ربما انه محمد بن علي عنده اكثر نزعه للهجوم ومفيد اكثر من الجانب الهجومي بالمقارنه مع عدنان المجدي. فنيات اللاعب اللي باش يكون في المنتخب الاولمبي لياس الجلاسي. علي العابدي يلعب اكثر متقدم بالمقارنه مع الشوط الاول. جوزيف يانيك نجانك في مباراة داخل المباراة مع هاشم عباس. التدخل لهاشم عباس والمخالفة لجوزيف يانيك نجانك، لاعب كان محترف في فريق شبيبة بجاية الجزائري مع جمال مناد. هو اللي اكتشفه، هو اللي امن بقدراته بل انتقاله للاحتراف في تونس. شوفوا الوضعيه الاخيره والعمليه الفنيه للياس جلاسي. لاعب صعد ونزار خنفير يتابع في هذه المباراه، اكيد يعرف خصال هذا اللاعب وجاله دعوه بالنسبه للمنتخب الاولمبي. حسين الراقد كره لإيهاب المباركي من جديد. حسين الراقد مباشره امير الدريدي ثم محمد بن علي قبل احمد العكيشي. نفس الخطه لاحمد العكيشي كيما مباراه جرومبيليا الجهه اليسرى. تعليمات المدرب رود كرول، اكيد عنده المنطقه نتاعو وعنده قناعاته وافكاره، واكيد لاعب هام ايضا من ناحيه النجاعه الهجوميه. 8 اهداف، احسن هداف الترجي كذلك وسام في الاهداف وصاحب تمريرات حاسمه. هدف رائع جدا، الامضاء لاسامه دراجي، هدف رائع لاسامه الدراجي. بريمير انتونسيون، كره مباشره في شباك الحارس حمدي القصراوي. هذه الخصال والمواهب الفرديه والفنيه للاعب ايضا موهوب أسامة الدراجي. يرجع بقوة وعنده وزنه حاليا في وسط ميدان الترجي ويحدث الفارق ويساهم في الأهداف الحالية. شوفوا الكرة مباشرة لأسامة الدراجي، كرة مباشرة في شباك الحارس حمدي القصراوي. نشوفوا في أهداف ممتازة ورائعة إلى حد الآن في الرابطة المحترفة الأولى، والكرة مباشرة في الشباك ما خممش صوبها. وأكيد هذا اللاعب أسامة الدراجي يكتنز عديد المواهب الفردية والمواهب العريضة ومن أجمل الأهداف المسجلة. وشفنا أيضا منذ أسابيع قليلة هدف فخر بن يوسف أمام النادي الأفريقي، كان هدف رائع. واليوم كذلك لا يقل روعة الهدف المسجل من أسامة الدراجي. كي تكون معناها لاعب موهوب عنده إمكانيات عريضة تكون الأهداف في الموعد. تصويبة ممتازة ورائعة وغلطت الحارس حمدي القصراوي ومضاعفة النتيجة من جانب الترجي الرياضي التونسي في وقت قام به المدرب سفيان الحيدوسي ببعض التغييرات املا في العودة في اللقاء. ربما هدف باش يأثر على النتيجة النهائية لهذه المباراة رغم الرغبة في العودة من جانب الملعب التونسي. الترجي اللي يسجل ايضا تقريبا في بدايه الشوط الاول في 20 دقيقه الاولى ومع انطلاق الشوط الثاني، والهدف رائع المسجل من جانب اسامه الدراجي بتبع نوى بكل هدف ممتاز في الرابطه المحترفه الاولى. كره مباشره لإيهاب المباركي ثم حسين الراقد. امير الدريدي ننتظر في رد الفعل الملعب التونسي. علي العابدي، علي العابدي امام العربي جابر، والتغطيه من مدافع الترجي الرياضي التونسي يلعب اكثر متقدم بالمقارنه مع الشوط الاول. علي العابدي وبالنسبه للترجي نفس الخصال، التسجيل في الشوط الاول وسجل مع انطلاق الشوط الثاني. والانتظار اكيد بالنسبه للترجي كما ذكرت في مطلع الشوط الاول المنافس الافريقي، ايضا النادي الصفاقسي المنافس نتاعو باش يتاكد اللي هو البطل اثيوبيا الموسم الفارط.
باعتبار انه الاسبوع المقبل الصفاقسي يلعب ضد الاهلي المصري يروح لتونس، ثم منطقيا ممثل كرة القدم الاثيوبيه هو اللي باش يكون منافس النادي الصفاقسي خارج تونس في لقاء الذهاب، وايضا النجم الساحلي والنادي الرياضي البنزرتي. كذلك المنتخب التونسي يوم 5 مارس المقبل قبل تحديد المدرب الوطني للمنتخب التونسي عنده مباراة امام المنتخب الكولومبي بدون راداميل فالكاو، مباراة مبرمجة قال المنافس للمنتخب التونسي في برشلونة، والكرة الأخيرة لصالح الترجي الرياضي التونسي. قلت المنتخب التونسي مطلوب علاش خاطر معناها المنافسين تاع المنتخب الجزائري في نهائيات كأس العالم تحب تلعب ضد منتخب عنده نفس المواصفات، على ذاك المنتخب الكوري الجنوبي وكذلك المنتخب البلجيكي باش يتقابلوا مع المنتخب الوطني التونسي يوم 26 ماي في كوريا، ويوم 7 جوان معناها من ابرز المنتخبات اللي تنجم تتنافس على كأس العالم. المنتخب البلجيكي نقولها باعتبار انه تملك احسن لاعب حاليا في البطوله الانجليزيه في الاسابيع الاخيره ايدن زار، ونخبه اخرى كما كومباني مدافع المانشستر سيتي اللي يتنافس على البطوله وكان بطل سنه 2012. عنده نخبه ممتازه المنتخب البلجيكي، اكيد سيكون معناه اختبار مفيد للمنتخب التونسي اللي ايضا يسعى لتدارك انسحابه مرتين معناها 2010 و2014 من نهايه كاس العالم بالتواجد في كاس افريقيا ان شاء الله 2015، وتصفيات باش تبدا في شهر سبتمبر المقبل في ظرف 3 اشهر للتعرف على اللي باش يكونوا حاضرين في المغرب سنة 2015 معناها التزامات الأندية التونسية والمنتخب التونسي. الرزنامة أكيد المكتب الجامعي باش يحاول التوفيق في تحديد الرزنامة النهائية لالتزامات الأندية التونسية والمنتخب التونسي ونهاية البطولة في منتصف ماي المقبل. في الأثناء النتيجة الحالية دائما هدفين مقابل 0 للترجي الرياضي التونسي، وهدف ثاني اثر كره قويه صائبه تحت العارضه من جانب اسامه الدراجي اللي كان ايضا سجل نذكر في مباراه الذهاب، لكن اثر ضربه جزاء. الى حد الان 7 اهداف في مجموع اللقاءين. نذكر في الذهاب كان الثنائيه لاحمد العكيشي، اريسون افول، هيثم الجويني واسامه الدراجي. واكيد كل فريق يتراهن على البطوله مطالب بجمع نقاط كذلك خارج ميدانه، ولو انه لقاء جوار معناها كيما في المنزه او زويت نفس الوضعيه او رادس الملعب التونسي اللي كان بامكانه ايضا الانتصار في المنستير، كان ضيع ضربه جزاء وثم بعد الرجوع للاتحاد الرياضي المنستيري والنقطه تعتبر ايجابيه خارج الميدان، لكن معناها اهدار النقاط والعدم معناها الفوز في عديد اللقاءات في زويتن تولي مشكل مع نهاية البطولة واللقاءات الأخيرة. والكرة مباشرة للحارس معز بن شريفية، ربما الفريق اللي يسجل معناها مع بداية كل شوط تسهل عليه الوضعية أكثر في المحافظة أو تدعيم الأسبقية. شفنا المدرب سفيان الحدوسي قام بزوز تغييرات، اقحام المدافع واضح مكان مدافع الايمن عدنان الماجي، ثم حاول بالطبع لعب ورقه اسامه السلامي اللي بدنيا ربما ما كانش ينجم يبدا المباراه، لكن نجم يكون حاضر مع الكرات الثابته مع التوزيعات العرضيه او الترانسفيرسال معناها اللي هو يتفنن فيهم وهو دقيق في هذه التوزيعات، كذلك تنفيذ المخالفات وتزامن اقحامه مع مضاعفه النتيجه لفريق المدرب رود كرول. هذا المدرب اللي يركز اكثر تجربته في افريقيا بالمقارنه مع الهولنديين اللي برزوا في السبعينات حتى في العشريه الاخيره. اختار معناها تدريب في مصر، ايضا في جنوب افريقيا تجربه قصيره في فرنسا، ومعناها استطاع النجم نتاعو وكذلك الاسهم نتاعو ارتفعت بعد فوزه بالبطوله مع نادي صفاقسي وكاس الاتحاد الافريقي لكره القدم والمخالفه من اسامه السلامي، ويبعد الكره صاحب الهدف الثاني اسامه الدراجي. ورغم النتيجه الحاليه الياس جلاسي معناها ابرز لاعب من جانب الملعب التونسي، يقوم بمجهودات كبيره، اكيد المستقبل ليه هو واضح
انه بروز الشبان واصناف الشبان معنا في المنتخبات التونسيه مطالبه بتحقيق نتائج ايجابيه مع غياب متواصل مثلا لمنتخب الاوسط على النهائيات الافريقيه وايضا على كاس العالم منذ 1985. التخريجه الاخيره من اسامه الدراجي الى احمد العكيشي والحارس حمدي القصراوي. هذا الحارس اللي كانت عنده منافسه نذكره في الترجي مع جون جاك تيزي، ثم كي غادر تيزي اصبح الحارس الاساسي. فاز بالبطولات والكؤوس، ايضا بطوله عربيه، اخر لقب ليه مع الترجي قبل التحول للانس اين قضى 4 سنوات كامله فيها نواحي سلبيه وكذلك نواحي ايجابيه. في لانس نذكروا انه حمدي القصراوي صدم بحارس كرواتي معروف رونيو، ثم لعب اساسي في الدرجه الثانيه ومن بعد كان غادر في جانفي 2013 غادر فريق لانس للنادي الرياضي الصفاقسي اين فاز معه بالبطوله وكاس الاتحاد الافريقي، وصدم ايضا بحارس تالق مع تواجده في الفريق رامي الجريدي. وذي بالطبع قانون كره القدم المنافسه، وكرول كان يخير رامي الجريدي بالطبع اللي كان مستقر وابدع وتالق على حمدي القصراوي اللي حب يلعب، وهذاك تم الاختيار على الملعب التونسي وفسخ عقده مع النادي الرياضي الصفاقسي العربي جابر ثم ايهاب المباركي. ما كانش دائما اساسي من الجهه اليمنى، نشوفوا الكره مباشره للمنافس الياس جلاسي ثم علي العابدي الى اسامه السلامي. أسامة السلامي حاتم البجاوي، تركيز على الجهة اليسرى مع وجود لاعبين يساريين علي العابدي أسامة السلامي وحاتم البجاوي من جانب الملعب التونسي. في مثل هذه المباريات اللاعبين اللي يحدثوا الفارق، هذا هو المهم. نجم فريق معنا يقدم أداء ممتاز لكن دون الفوز. أسامة السلامي يبعد الكرة وطول قامة أمينو بوبا، ومن جديد أسامة السلامي توزيع من أسامة السلامي والبحث على أمير الدريدي وكذلك علي العابدي ثم خالد المولهي. عبد الحليم الدراجي إلى أسامة السلامي، وستة أمتار للترجي الرياضي التونسي. 6 أمتار للترجي الرياضي التونسي. بالنسبة للترجي لحد الآن في حواراته مع الملعب التونسي سجل 172 هدف، والملعب التونسي 102 هدف و35 تعادل. بالنسبة لآخر فوز للملعب التونسي على الترجي كان في سبتمبر 2012 نذكروا، آخر جولة آنذاك بالنسبة للبطولة كان الحوار بين الترجي والبنزرتي على لقب البطولة، والملعب التونسي تألق في تلك المباراة والملعب التونسي فاز 3-1 مع المدرب غازي الغرايري اللي لاحظناه في تونس انه في السنوات الاخيره عدم الاستقرار على مستوى الاطار الفني في كل الانديه تقريبا، حتى الانديه اللي تلعب من اجل البطوله تغير في المدربين، معناها في المركز الاول المركز الثاني، وهذا معناها مش طيب بالنسبه للاستقرار والبروجي والمشروع لكل فريق محترف. معناها لازم يكون مشروع نتاع نتائج، مشروع نتاع مدرب، والمشروع يمر عبر البقاء على المدى الطويل. والدرس معنا ياتي من مانشستر يونايتد اللي رغم النتائج السلبيه ما حبش يقيل المدرب مويس في اول تجربه، واكيد الانديه التونسيه مطالبه باخذ العبر وكذلك الاستنتاجات والدروس معناها من الانديه الاوروبيه اذا حبوا نتجاوزوا الازمه تاع الكره التونسيه، عدم التواجد في كاس العالم. معناها وقع كبير عدم التواجد مرتين متتاليين معناها في كاس العالم لكره القدم. كرة لصالح الملعب التونسي، فريق حاتم البجاوي وخالد المولي وحسين الراقد حول قطع الكرة في وسط الميدان، وبالطبع منع الملعب التونسي من ايجاد حلول بالنسبة للهجوم، والتردد من جانب أمير الدريدي إلى الظهير محمد بن علي ثم أسامة السلامي. أسامة السلامي والكرة للمحور أمير الدريدي، أمير الدريدي والبحث على الحلول من وسط ميدان الترجي. عبد الحليم الدراجي، عبد الحليم الدراجي يمشي له أمينو بوبا وأيضا حسين الراقد. حسين الراقد في المتابعة لعبد الحليم الدراجي ينجح في تخريج الكرة لأسامة السلامي أمامه أليسون أفول، ويرجع من جديد إلى الظهير محمد بن علي في التوزيع والوضعية أمام اللاعب إرنست والتغطية من العربي جابر. هجوم مدروس والإصرار على التوزيع من جانب المدافع محمد بن علي، والتوزيعة الأخيرة كرة توصل أمام إرنست لكن قبله ثم العربي جابر والركنية
لتشكيله المدرب سفيان الحيدوسي. اكيد نجم نقولوا صعوبه المباراه بعد الهدف الثاني للترجي، لكن يسعى للتسجيل الملعب التونسي. لكن الكره الاخيره لحاتم البجاوي وبعيده الركنيه من جانب اسامه السلامي. اسامه السلامي اللي كان تالق في عديد اللقاءات سابقا في ملعب الشادي زويتن في لقاءات الترجي والملعب التونسي، خاصة الوقت اللي كان في حوار مع حارس الترجي انذاك شكري الواعر، كان معروف بالتصويبات اليسارية القوية. أكيد حتى في الاستوديو التحليل يحكيو محسن الجندوبي وعلي بناجي على لقاءات تاريخية قوية في ملعب الشادي زويتن أمام جماهير الفريقين بين الترجي والملعب التونسي. إذا نفس الوضعية ونفس مسار المباراة بالمقارنة مع الشوط الأول. غياب كلي لهجوم الملعب التونسي، الترجي يسجل المخالفة لإلياس جلاسي، يسعى للتسجيل الملعب التونسي، والترجي أكيد حاليا محقق الأسبقية يراقب في هذه المباراة، والملعب التونسي يسعى باش يعاود يرجع في هذا اللقاء. حاتم البجاوي والمخالفة، اللاعب السابق للنجم الرياضي الساحلي، قلت رغم صغار سنه مع المدرب مارشون كان لعب في القاهرة نهائي التاريخي أمام الأهلي 3-1 النجم الرياضي الساحلي آنذاك نوفمبر 2007. علي العابدي أمام إيهاب المباركي اللي أيضا في منافسة من الجهة اليمنى لدفاع الترجي مع سامح الدربالي. محمد أمين النفزي كذلك كان لعب عديد اللقاءات خاصة مع المدرب دو سابر. كده الحلول من الجانب الدفاعي والركنية لصالح الملعب التونسي أسامة السلامي. التغطية من خليل شمام ومحاولة في عكس الهجوم من أريسون أفول عملية فنية من أريسون أفول أمام الياس جلاسي، وثم كريم العواضي يقطع الكرة الأخيرة قبل أحمد العكيشي مباشرة إلى علي العابدي، عبد الحليم الدراجي، ثم هاشم عباس مباشرة لكريم العواضي. كريم العواضي ينتظر في الحلول والبطء في التدرج بالكرة من جانب الملعب التونسي. أسامة السلامي، حاتم البجاوي، بعد قليل محمد علي المهذبي باش ياخذ مكانه في تشكيله الترجي الرياضي التونسي. ايهاب المباركي، حسين الراقد مباشره لعلي العابدي يختار التصويب. علي العابدي المحاوله اليساريه، قلت خصال هذا اللاعب السابق لشبيبه القيروان، وايضا بالطبع عنده الخصال نتاع التصويب علي العابدي، واكيد كي يرجع معناها ويلعب عديد اللقاءات يرجع للنسق، وهو لاعب هام وعنده مستقبل. علي العابدي في الترجي اكيد الاماكن غاليه، ولعب اكثر الوقت مع فريق الامل، وحاليا اساسي مع الملعب التونسي. قلت بعد قليل الجناح اللاعب السابق للنادي الرياضي البنزرتي محمد علي المهذبي باش ياخذ مكانه في التشكيله الاساسيه، كان مصاب ورجع رويدا الى اجواء المباريات ضد المدرب رود كرول. ما نساوش ايضا كان قائد المنتخب الهولندي اللي خاض مرتين نهائي كاس العالم. قلت على عكس المدربين الكبار انا اختار افريقيا، على عكس المدربين اللي من جيله كيما كرويف كان في اوروبا، كذلك فان باستن حتى بعد ذلك يختار التدريب معناها في اوروبا، فرانك رايكارد، واخر الهولنديين اللي يدربوا كلارنس سيدورف وكرول. تجربه قصيره مع المنتخب الهولندي بين 2000 و 2002، رغم انه كذلك احترف كلاعب في نابولي وكذلك في فرنسا، معناها ما اكتفاش باجاكس امستردام، وهو يتابع عن قرب نتائج فريق نابولي في البطولة الإيطالية. لعب 107 لقاءات في إيطاليا سنوات قليلة قبل قدوم مارادونا. لأسامة السلامي ثم إرنست وعلي العابدي، والبحث على تذليل الفرق من جانب الملعب التونسي، ومن جديد الياس جلاسي ثم كريم العواضي. أكيد إيقاع آخر وتأثير وسط الميدان الإيجابي بدخول أسامة السلامي، والمتابعة من جانب معز بن شريفية. أكثر حضور حاليا من جانب الملعب التونسي في مناطق الترجي مع تواجد
أسامة السلامي في أيضا ترفيع النسق من الجهة اليسرى لوسط ميدان وهجوم الملعب التونسي، وسلسلة من التمريرات القصيرة والمحاولة كانت جانبية وكانت المتابعة من معز بن شريفية. أسامة السلامي ثم إصابة لحاتم البجاوي، كرة لكريم العواضي مباشرة لحاتم البجاوي، والكرة خارج الميدان. في مناسبة أولى الحكم حاب يوقف اللعب باعتبار أنه حاتم البجاوي أصيب، ثم طلب اللعب. الكرة توصل مباشرة لحاتم البجاوي، كان في وضعية سانحة والتصويبة اليسارية، معناها كان بإمكانه استغلال هذه الكرة الأخيرة ووضعية تسلل معلنة، وضعية تسلل معلنة ضد حاتم البجاوي. الإشارة واضحة وتمركز تاع التسلل كان بالنسبة لحاتم البجاوي. لأن اقتربنا من نصف ساعة لعب بالنسبة لهذه الفترة الثانية، والترجي يسعى للمحافظة أو تدعيم والبحث على انتصار رقم 13. والياس جلاسي، الياس جلاسي مجهود فردي والتصويب، والحارس معز بن شريفية، ثم التغطية للجانب دفاع الترجي الرياضي التونسي. قلت لاعب جدير بالمتابعة وجدير بالتنويه الياس جلاسي، شوفوا يلقى الثغرة يصوب، والتغطية من جانب دفاع الترجي، وفي الأخير الركنية للملعب التونسي. تحرك هجوم الملعب التونسي تزامنا مع دخول أسامة السلامي، نفس الخصال رغم تقدمه في السن متوسط الميدان. رجل اليسرى دائما حاسمة حاتم البجاوي، حاتم البجاوي التوزيع الأخيرة، ونشوفوا أنه بعض الثغرات من جهة المدافع إيهاب المباركي، وبعد قليل تغييرات أخرى وورقات أخرى. والتغيير الأخير من جانب المدرب سفيان الحدوسي وفراس بن جفالة باش ياخذ مكانه في تشكيلة فريق البقلاوة، وأيضا محمد علي المهذبي من جانب الترجي الرياضي التونسي. شاهدتم ضغط نسبي لفريق البقلاوة وتركيز على الجهة اليسرى، خاصة مع تواجد أسامة السلامي إلى جانب حاتم البجاوي وعلي العابدي، كذلك الياس جلاسي. شوفوا عبد الحليم الدراجي هو اللي باش يغادر الميدان من جانب فريق الملعب التونسي، وفراس بن جفالة ياخذ مكانه في التشكيلة الأساسية. بالنسبة للترجي والمدرب رود كرول، أكيد المسعى هو إضفاء طابع جديد كما قناعات المدرب رود كرول، وبالطبع كما الطابع اللي أضفاه على النادي الصفاقسي. شوفوا يحب معناها زوز متوسطي ميدان عندهم خصال نتاع ريلونس، وكذلك الدفاع كما ندونغ وايضا فرجاني ساسي في النادي الصفاقسي. شوفوا كذلك دائما يبحث على المتوسط الميدان الممتازين في الترجي. اكيد حسين الراقد من اللاعبين الهامين في تركيبته اليوم، اقحم معه ايضا خالد الملهي، بالاضافه الى التوازن في تركيبه وسط الميدان والهجوم. واكيد الرصيد البشري يعطي اختيارات بالنسبه للمدرب رود كرول ليتعامل مع بعض الاصابات خاصه في الدفاع والتغيير في المحور خاصه. شوفوا ايضا المحاوله الفنيه والبحث على الياس جلاسي، والكره مباشره التغطيه من معز بن شريفيه، والكره ترجع لصالح الترجي الرياضي التونسي، وتواصل الاخطار على دفاع الترجي الرياضي التونسي في الاثناء. احمد العكاشي باش يخلي مكانه لمحمد علي المهذبي. العمليه الفنيه الاخيره الممتازه وتخريج الكره كانت المساندة للياس جلاسي دائما قريب منطقة جزاء الترجي، لكن الفرصة مفوتة من جانب الملعب التونسي في الدقائق الأخيرة. شوفوا الاندفاع وشكون اللي منعه من التواجد بامتياز والتصويب، حسين الراقد اللي خرج أمام متوسط الميدان الدفاعي للملعب التونسي. وكرول نذكروا أنه شوفوا هوني احمد العكاشي والتغيير بعد قليل، والاشاره من الحكم غازي بن غزايل. التغيير خروج هداف الترجي ب8 اهداف
احمد العكيشي والانذار. الانذار لاحمد العكيشي. واضح انه معناها ثم تغيير زيد معناها النقاش والكلام، ولو انه تحصل حاجات في الميدان لكن يجب الانضباط، وكلف معناها الكومبورتمون ذي بالنسبه لاحمد العكيشي الانذار من جانب الحكم غازي بن غزيل. وهذا التصرف واختيارات اخرى على مستوى الخط الامامي للمدرب كرول محمد علي المهذبي جناح، وايضا نجم اكيد عنده قراءه اخرى المدرب رود كرول بالنسبه لما تبقى من وقت هذه المباراه. وايضا بن جفال اخذ مكانه من جانب الملعب التونسي، والبحث على كرات اخرى في العمق لارنست وكذلك علي العابدي. الوضعيه اللي ما كانتش في الشوط الاول، ما شفناش كرات ثمينه، شفنا بعض المجهودات الفرديه. أسامة الدراجي بعمليه فنيه توصل الكره لخالد الملهي، ثم أسامة الدراجي والتوزيع والبحث على جوزيف يانيك نجانج. بعد سيون رجع الى الترجي، كان سجل اول هدف ليه مع الترجي في جويليا 2011. هذا اللاعب معروف بتصويباته الراسيه، ايضا يلعب كبيفو كما يقال امام دفاع المنافس دائما ليس جلاسي، ثم ارنست في منطقه الجزاء، والمحاوله من ارنست ومعز بن شريفيه. اكثر مجازفه واكثر رغبه في التسجيل الملعب التونسي بعد التغييرات اللي قام بها المدرب، وربما اكيد معناها الخبره لأسامة السلامي في التنظيم اكثر لوسط الميدان وايجاد الحلول. وبالطبع الانذار هذه المره للياس جلاسي، عدم احترام قرارات الحكم رقم 15، رغم انه اليوم كان مردوده غزير، كان قدم مباراه ممتازه في قطع الكره في وسط الميدان، في التواجد امام دفاع الترجي الرياضي التونسي، في التصويبات كي يلقى المنافذ يصوب. اكيد مازال عنده مجال للتدرج والتطور على مستوى الاداء وتواجد في منتخبات الشبان وخوض لقاءات دوليه اكيد تكسب الخبره اللازمه، وبحاجه منتخبات الشبان للاعبين موهوبين، وايضا البقاء على مستوى البذل والعطاء في نفس المستوى، خاطر في تونس ضيعنا عديد الاجيال اللي كانت واعده. تبقى الكره لصالح الترجي الرياضي التونسي، واهداف الى حد الان حاسمه، وربما اعطت مسار اخر للقاء الاجوار بين الترجي والملعب التونسي مع اقترابنا من 10 دقائق الاخيره. كريم العواضي واليوم قلت ما كانش معناها كان عنده خطه معينه، واضح تعليمات معينه من جانب المدرب سفيان الحدوسي في التواجد قريب من مناطق الدفاع وترك المجازفه والمبادره للياس جلاسي. أسامة السلامي، وبعد قليل محمد امين النفزي اللاعب السابق لنادي حمام الانف باش ياخذ مكانه في التشكيله الاساسيه، ربما باش يرى صعوبات لإيهاب المباركي من جهته. شوفوا المحاولات والتألق من جديد لمعز بن شريفية، نفس الكرات نفس الثغرات والتألق لمعز بن شريفية في تفادي هدف محقق لنفس اللاعب الياس الجلاسي. ممتاز. إذا كرة أخرى لمتوسط ميدان الملعب التونسي، أسامة السلامي ثم هاشم عباس، والكرة الأخيرة بعيدة هذه المرة علي العابدي فعلا علي العابدي هو صاحب التصويبة الرأسية الأخيرة. واضح أنه النية للتسجيل، وشفنا منذ قليل نفس الوضعية، المنافذ مفتوحة ثم التصويبة من الياس جلاسي، التألق والمكان المناسب لمعز بن شريفية، تأتي الركنية وتصويبة الرأسية لعلي العابدي لكن فوق المرمى. وخليل شمام هو اللي باش يغادر الميدان. محمد امين النفزي ياخذ مكانه في التشكيلة الأساسية فيما تبقى من دقائق اللقاء. إذا التغيير محمد امين النفزي من الجهة اليسرى
رأى بعض الثغرات، بعض الأخطاء، وربما عنده رؤية خاصة ليه المدرب كرول، والتغيير لقائد الترجي الرياضي التونسي في الأثناء أكثر تواجد الملعب التونسي في الشوط الثاني بعد قبول الهدف الثاني في منطقة الترجي. أسامة الدراجي، أول كرة لمحمد أمين النفزي، خالد المولهي، إيهاب المباركي، أريسون أفول يستحوذ على الكرة ويحافظ على الكرة. أريسون أفول عنده مراوغات في المساحات ضيقة. كريم العواضي، هاشم عباس، ايقاع اخر ونسق اخر لفريق الملعب التونسي على المستوى الوسط والهجوم، معناها مع دخول اسامه السلامي واضح انه فرص اكثر تخلقت الملعب التونسي، ولقى الثغرات من خلال التصويبات قريبه من مرمى الحارس معز بن شريفيه. اذا التواجد على مستوى الكره الثانيه بالنسبه للياس جلاسي اللي عنده خصال التصويب، وكاد الملعب التونسي يذلل الفريق منذ قليل. كرة لصالح الترجي الرياضي التونسي، لقاء الذهاب لكأس الأبطال في ليبروفيل أو في نيروبي. أيضا الدور الثاني في حالة التأهل سيكون صعب أمام فرق كما أنيمبا والجيش الملكي المغربي. الأندية التونسية اللي دائما تكون متواجدة في لقاءات المجموعات، سواء كان ذلك في كأس الاتحاد الأفريقي أو كأس رابطة الأبطال الأفريقية لكرة القدم. ولو أنه الأهلي المصري بعد شوية على مستوى الألقاب، 8 ألقاب أمام الأندية التونسية والجزائرية والمغربية. كرة للترجي، أسامة الدراجي، أسامة الدراجي، أسامة الدراجي أكيد عنده تأثير كبير العطاء نتاعو على نتائج الترجي الرياضي التونسي. ذكر موسم 2011 كان سجل أهداف حاسمة في البطولة، كذلك في نهائي الكأس كي يسترجع إمكانيته يكون هام جدا ويكون حاسم في نتائج مباريات فريقه. الكرة مباشرة لصالح الترجي والوضعية التسلل ضد ظافر اللاعب فراس بن جفالة. فعلا فراس بن جفالة هو اللي متسلل أمام دفاع الترجي الرياضي التونسي بعد التخريجة الأخيرة والكرة الأخيرة، وأكيد التعويض من جانب الملعب التونسي عطى أكله بالنسبة للمدرب، لكن دون التسييم. والملعب التونسي كان حاضر أكثر أمام دفاع الترجي الرياضي التونسي. وإيهاب المساكني صاحب هدف فريق جرومبيليا الرياضية باش ياخذ مكانه في التشكيلة، كان حاضر في مباراة الأحد الماضي اللي بالاختلاف نتاعها معناها خالد المولي أساسي مع حسين الراقد، وبالطبع إيهاب المساكني هو اللي يبقى على بنك الاحتياط مع انطلاق المباراة. إيهاب المساكني باش ياخذ مكانه في التشكيلة الأساسية. واضح هذا هو التغيير، وحسين الراقد يغادر الميدان مع اقترابنا للدقائق الأخيرة للقاء الأجوار رقم 114 بين الفريقين. حاول الملعب التونسي في الشوط الثاني دخول أسامة السلامي، كرات ثمينة ممولة لوسط الميدان والهجوم، وخلق فرص لتذليل الفرق عبر التصويبات والكرات الثابتة. فراس بن جفالة يغسل الكرة الأخيرة، وثم حاتم البجاوي، إيهاب المباركي، حاتم البجاوي قص كرات في وسط الميدان قريبة منطقة الترجي، لكن يغسل الكرة الأخيرة. والتماس للترجي الرياضي التونسي أكيد ثم استجوابات، وأيضا استوديو تحليلي، وكان معنا كلام صحيح بالنسبه لفتره ما بين الشوطين بالنسبه لاداء الفريقين، واكيد اضافات اخرى للاعبين كبار في تاريخ الفريقين الملعب التونسي والترجي الرياضي التونسي. محسن الجندوبي لاعب كاس العالم الارجنتين 78، علي بن ناجي لاعب اللي كان ايضا ساهم في فوز الترجي بكاس افريقيا الانديه البطله 94 امام الزمالك المصري. اسامه السلامي، اسامه السلامي والرجله اليسرى، هذا يحبذ الوضعيات هذه. اسامه السلامي كان معناها في وضعيه سانحه لتذليل الفارق. اسامه السلامي كانت الزاويه مفتوحه، اعاده من جديد المحاوله من اسامه السلامي في وضعيه مناسبه لتذليل الفارق. لاعب السابق للافريقي 7 سنوات كامله،
وبطولة 2008 لأسامة السلامي. والكرة الأخيرة خارج الميدان وفرصة أخرى لتذليل الفرق لقائد الملعب التونسي إيهاب المباركي، أليسون أفول، إيهاب المسكني، خالد الملهي، كريم العواضي. والمخالفة لكريم العواضي قلت في رصيده 9 دربيات بأزياء الترجي والأفريقي وزوز أهداف مع الترجي ضد الأفريقي ونفس الوضعية مع الأفريقي، هدف ضد الترجي الرياضي التونسي. أكيد كي لاعب يلعب في الأفريقي والترجي أكيد تكون معناها في تجربته تكون ثم نكهة خاصة، وهذا معناها معمول به في العالم الأندية الكبيرة كما في اسبانيا اللي يلعب في برشلونه ويلعب في الريال اكيد يكون لاعب تاريخي. كره لصالح الملعب التونسي، هاشم عباس في التوزيع وامينو بوبا وايهاب المباركي بعد الكره منطقه الجزاء، وامير الدريدي كره مباشره لمحمد علي المهذبي، محمد علي المهذبي تخريجه لجوزيف يانيك نجانج والمتابعه من حمدي القصراوي مباشره لحاتم البجاوي. حمدي القصراوي اكيد كان ايضا معناها كان امامه مثال كبير، معناها مثال يحتذى به اللي هو جون جاك تيزي. اكيد معناها تعلم من جون جاك تيزي الحارس الاول كان للمنتخب الايفواري كان لعب كاس العالم 2006، ثم من بعد معناها خذا مكانه ايمن المثلوثي في حراسه المرمى في المنتخب الوطني التونسي لكره القدم، وذي المنافسه واكيد يسعى حمدي القصراوي باش كل الوقت لعب 5 دقائق وقت بديل محتسب بالنسبة للشوط الثاني. كان حاضر وأساسي سنة 2008 مع روجيه لومير في كأس أفريقيا لكرة القدم. الملعب التونسي يستحوذ على الكرة ويسعى لتذليل الفرق، كانت وضعية لأسامة السلامي أمام محور دفاع الترجي إرنست، كان تمهيد من كريم العواضي ثم إرنست من جديد ثم حاتم البجاوي اكثر تواجد في المنطقه الترجي بالمقارنه مع الشوط الاول، لكن الحل الاخير والكره لصالح الترجي الرياضي التونسي. الحل الاخير كان خاطئ ربما، اختار التصويب وكان بامكانه ايضا التوزيع، وهذا اللي ينقص بعض المدافعين في تونس معناها التحكم في الكره في مناطق الجزاء واختتام الهجمه، ونجم معناها المدافع يكون حاسم في التواجد في مناطق جزاء المنافس والتعويل على الظهيرين هام في كرة القدم العصرية. أريسون أفول، كريم العواضي وثم أيضا جوزيف يانيك نجانج، إيهاب المباركي، أريسون أفول، إيهاب المساكني، إيهاب المساكني، إيهاب المساكني، إيهاب المساكني، ثم الصعود لمحمد أمين النفزي لكن يختار التصويب، يختار التصويب مباشرة لحمدي القصراوي. كان معه عصام جمعة في لونس، أيضا علاء الدين يحيى لعب معه في نفس الفريق. التغطية حاسمة والخروج الاضطراري لحمدي القصراوي ثم حاتم البجاوي، شوفوا تردد وأيضا هفوة في إخراج الكرة منطقة الجزاء وكاد يتسبب في فرصة واختر من جانب الترجي الرياضي التونسي. يهب المباركي كرة مباشرة لأسامة السلامي، إرنست في راس بن جفالة وتقطع قبل ذلك من جانب خالد المولهي. أمينو بوبا، محمد أمين النفزي، محمد أمين النفزي يتباطأ والمخالفة لصالح الملعب التونسي. التدخل والضغط من رقم 13 اللي هو محمد بن علي اللي ياخذ مكانه في الفترة الثانية مكان المدافع الأيمن عدنان المجري. أمير الدريدي في راس بن جفالة، ومن جديد أيضا الياس جلاسي ابرز لاعب حسب رايي من جانب الملعب التونسي، والتغطيه من العربي جابر متوسط الميدان الدفاعي للملعب التونسي، قام بمباراه كبيره على المستوى الدفاع، على مستوى التغطيه، على مستوى معناها احداث التفوق العددي وخلق الفرص، وكان قريب دائما من مناطق الترجي الرياضي التونسي. حاتم البجاوي كرة ما توصلش لأسامة السلامي ثم كريم العواضي، أسامة السلامي،
كريم العواضي، أسامة السلامي يختار التوزيع إلى أمير دريدي، يقبل أمينو بوبا، محمد علي المهذبي، محمد علي المهذبي، محمد علي المهذبي، والهفوة واضحة. كانت هفوة من جانب فراس بن جفالة، والانذار لمتوسط الميدان من جانب الملعب التونسي رقم 18 فراس بن جفالة. يعاد تنفيذ المخالفة للترجي ونعيش الوقت البديل المقدر من جانب الحكم غازي بن غزيل. الترجي السائر نحو الانتصار رقم 13 هذا الموسم، وتأكيد الانتصار الأخير من فريق جرومبيري الرياضية، وقبلها كان تعادل أمام النجم الرياضي الساحلي في لقاء قمة في سوسة 0-0. تغطية من أمير ديدي مباشرة لإيهاب المساكني، والكرة لصالح الترجي الرياضي التونسي. المتابعة من أمير دريدي، أمير الدريدي، والمخالفة لصالح الملعب التونسي. إيهاب المساكني اللاعب السابق للملعب التونسي، وعيرة أيضا لفريق قوافل قفصة، والكرة بعيدة على علي العابدي، كذلك مردود غزير لهذا اللاعب علي العابدي، أكيد عنده أيضا معناها مستقبل كبير إذا يواصل نفس النسق. كان قائد المنتخب الأواسط، وأكيد في فترة من الفترات ما كانش يلعب، وهذا معناها ناحية سلبية كي لاعب ما يلعبش لقاءات وما يكونش في المنافسات، يفقد برشا من إمكانياته. كرة باش ترجع لصالح الملعب التونسي اللي حاليا في المركز 15 قبل هذه الجولة، وربما سائر نحو الهزيمة رقم 12 بعد التعادل في المناسير، ولم يستغل وضعية التواجد في ملعب الشادلي زويتن. الترجي سجل عبر أريسون أفول وأسامة الدراجي، حاتم البجاوي إلى فراس بن جفالة، ثم التماس لصالح الملعب التونسي، وننتظر في السفارة النهائية للحكم غازي بن غزيل الاستجوابات، ثم قراءة في الشوط الثاني في مردود الفريقين في الاستوديو التحليلي. علي العابدي من جديد فراس بن جفالة، فراس بن جفالة، التوزيع هو 6 أمتار لصالح الترجي الرياضي التونسي. أكيد غدوة أيضا لقاءات هامة مشوقة بين الأفريقي والملعب القبسي والنجم الساحلي والنادي الرياضي البنزرتي، والأسبوع المقبل السوبر الأفريقي يوم الخميس المقبل النادي الصفاقسي في القاهرة أمام الأهلي العملاق الأفريقي، الساعة 8 كؤوس أبطال إفريقية.